النهاردة معانا وصفة جميلة قوي، وهي كروكيت البطاطس. وصفة جميلة زي ما انت شايفة كده، وكلنا بنحبها. ولو عايزة تعرفي هي ليه بتفك منك ومش بتنجح معاكي، تعالي معايا عشان تعرفي التريكات اللي هتخليكي تطلعي وصفة ناجحة جدا. تعالوا بقى نبدأ وصفتنا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على النبي. كده احنا جبنا البطاطس، ولازم اول تركة معاكي، وهي لازم تسلقي البطاطس بقشرها زي ما انتي ما شايفة كده. ليه؟ عشان تتخلصي من كل السوائل، او ما يبقاش معاكي سوائل في البطاطس. ونبدأ نقشرها كده عشان تبقى جاهزة معانا. وبعد ما هنقشرها هنقطعها. والتركة التانية اللي المفروض تبقى معاكي ان انتي هتجيبي حلة عندك سيراميك، عندك جرانيت، عشان تقدري تتخلصي من السوائل اللي في البطاطس وتطلع معاكي بطاطس متماسكة وما تفكش منك في الزيت وانتي بتحمريها. هنبدأ نعمل زي ما انتي ما شايفة كده، نبدأ على النار نطلع كل السوائل اللي فيها وتبدأ تتماسك كده اكتر واكتر، اهو كده بالمنظر اللي انتي شايفاه ده. كده بنعمل ايه؟ بنحط التوابل. هي كده معايا تمام. بحط بقى معايا ملح وفلفل، ومعايا بابريكا، معلقة صغيرة من البابريكا، ومعايا برضو معلقة توم باودر. بنبدأ بقى نعمل ايه؟ بنبدأ نعجن العجينة بتاعتنا زي ما انتم ما شايفين كده، عشان التوابل تبقى ريحتها طالعة معايا. تركة رقم 3، وهي ان انا بحط معلقة نشا ومعلقة دقيق، ودي مهمة جدا معايا عشان العجينة ما تفكش نهائيا وانا بحمرها خالص. العجينة بتاعتي اهو ما بتتمسكش في ايدي او ما بتطلع، اهي خلاص متماسكة اهو، ما بتظهرش اي حاجة في ايدي. يبقى كده خلاص البطاطس بتاعتي ناجحة وما فيهاش سوائل. الحشوات بقى معايا سهلة، معايا فراخ، معايا موتزاريلا ستيك، وعندي جبنة مبشورة، وعندي لحمة مفرومة. هنبدأ بقى نشكل البطاطس كده زي ما انتم شايفين معايا، وهبدأ اهو كده، وابدأ اشيل مكان في النص كده عشان اقدر احط الحشوة بتاعتي وتبقى كويسة. هبدأ اهو احط اللحمة المفرومة زي ما انتم شايفين معايا كده، وابدأ بعد كده بقفل عليها كويس جدا. ولو احتجت ان انا ازود على العجينة بتاعتي اللي في ايدي ما فيهاش مشكلة خالص، المهم ان هي تتقفل صح عشان ما يطلعش منها اي حاجة في الزيت او تفك مني. وابدأ بقى كده اقفل عليها كويس جدا. وكده زي ما انتم شايفين العجينة بتاعتي طالما مش بتلزق في ايدي، يبقى العجينة بتاعتي كده البطاطس طالعة كده ناجحة زي ما انتم شايفين معايا كده. وابدأ بقى ايه؟ اقفل عليها وكده كله. عايزة تعمليها صوابع، عايزة تعمليها على شكل كورة، براحتك خالص، الشكل اللي انت حباه براحتك خالص. اهو بصوا يا جماعة مش بتلزق خالص اهو كده. العجينة بتاعتي طالعة ممتازة ما فيهاش اي نوع من السوائل، وبشكلهم كلهم يبقوا قد بعض اهو زي ما انتم كده شايفين معايا اهو، مش بتلزق في ايدي خالص. يبقى العجينة بتاعتي ماشية تمام اهو. دي الجبنة الموتزاريلا برضو بحطها وبقفل عليها كويس جدا، وبرضو بعمل نفس الشكل. لو انت عايزاها تعمليها مدورة عادي جدا. عايزة تزودي جبنة حطي جبنة في العجينة بس مش كتير، لان ما ينفعش اي زيت او زبدة او بيض او مية نحطها في العجينة دي عشان ما تفكش معايا بكل الطرق. احنا بنحاول نطلع منها كل السوائل اهو زي ما انتم شايفين معايا كده. كده هي طالعة معايا ناجحة وممتازة.
وده كده الشكل النهائي ليها زي ما انتم ما شايفين معايا كده. وكده عملناهم كلهم في مقاس واحد. التركه المهمه قوي يا جماعه اللي معايا ان احنا هنجيب معلقتين من النشا، معايا نص كوبايه ميه، هنقلبهم زي ما انتم ما شايفين معايا كده، وهندخلهم الميكروويف لمده دقيقه. لو انا ما عنديش ميكروويف هحطهم على النار برضو لمده دقيقه، وهيطلع منظرها بالشكل اللي انتم شايفينه ده معايا بقى. وهنا بقى حضرنا البقسماط وبتبله عادي بملح وفلفل وبابريكا وتوم باودر وبصل باودر زي ما انت ما عايزه، وبقلبهم زي ما انتم شايفين معايا كده. وبعد كده ايه فايده النشا؟ النشا يا جماعه بتساعد على ان احسن من البيض في ان هي بتساعد ان العجينه ما تفكش، وكمان القشره اللي فوق البطاطس ما تقعش مني في الزيت. واهو انا حطيتها كده في النشا زي ما انتم ما شايفين كده، وبعد كده هحطها في البقسماط بتاعي زي ما انتم ما شايفين اهو. بعد كده بعد ما خلصنا خالص، تركه مهمه برضو قوي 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 ان انا لازم احط بعد ما خلصناها لازم احطها في الفريزر ساعتين كاملين. وبعد كده بطلعها بحطها في زيت غزير ويكون متسخن كويس جدا يا جماعه، عشان الطريقه بتاعتك تطلع ناجحه ما فيهاش اي غلطه. يبقى انا عندي الزيت بيبقى سخن جدا اهو عشان ياخد معايا اللون اللي انتوا شايفينه معايا ده اهو. الوصفة سهلة وبسيطة وطبق حلو قوي قوي، وبيتقدم مع كل أصناف الأكل تقريبا، وطبعا الأطفال الصغيرين يا جماعة كلهم بيحبوها. وبكده نكون خلصنا وصفتنا، وده شكلها في النهاية بجد كده حاجة جميلة وطعمها تحفة تحفة تحفة. جربوها بالتركات اللي أنا قلت لكم عليها في الوصفة بالظبط، عشان حاجة كده بتطلع رائعة، وكمان هتشرفكم في العزومات. مستنية تعليقاتكم، آرائكم بجد بجد بتهمني وبتفرحني قوي. وما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.